سلام البنات، سلام الحبيبات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. بون صافي لونطون تاني طولت عليكم، مي معليش الله غالب. كيما شفتوا القرايه وهاد الايامات ديجا انا لي غريف، حنا عندنا بروبليم مع في لي تروك تاعنا في لافاك ايتو، تما الله غالب. فريمون ما قدرتش كي يكون نقدر فريمون نفيلمي لكم، سينو الله غالب. بون فيديو تاع اليوم كما شفتوا في التيتر سي فيديو اول على مشترياتي تاع الشتاء، ميزاشا بور ليفر. حبيت نوري لكم واش شريت ولي بري وين. بون كيما على بالكم انا نسكن في بجايه، تما باينه بلي شريت من بجايه. بور لي بيرسون كابيله بجايه فريمون بون حنحط لي بري، حنحط وين شريت اكزاكتومون باش اي وحده حبت تشري ولا تعرف وين. ونقول لكم بوغ لي في اللي مازال ما داروش، لي في جدد اللي مازال ما داروش ابوني للقناه وشافوا فيديو، نقول لكم ديروا ابوني وفعلوا زر الجرس راح يلحقكم كل جديد باذن الله. والبنات الجدد اللي غير كما اشتركوا في القناه نقول لكم مرحبا بكم، وان شاء الله يعجبكم سمحوا لي محتوى القناه. بون اول حاجه راح نوريها لكم اللي شريتهم من عند براندي. بون presque شريت pas mal de choses عند براندي، c'était les pulls surtout. بون شريت premièrement هاد لو بول تاع الصوف، فاصو حنوريهم الكومبورتي ابري. راح نوري الكومبورتي. شريت هاد التريكو تاع الصوف اللي جاي طويل، فوالا جاي كول تاعو شويه طالع كي شغل كول غولي شويه جاي طويل، فوالا. هذا شريتو 285، خلاهولي 250 الف. مي لا ماتيير تاعو جايه الاستيك سخونه بزاف، ماتيير مليحه بزاف، مي كي شغل رقيق ماشي خشين بزاف مي سخون، دونك ماشي خشين بارابور لوش حنوريلكم دوكا. تما هذا عند براندي، شريت ثاني هذا عند براندي، تما بارابور لهذا والاخر اللي حنوريلكم جاي رقيق مي سينون جاي خشين. هذا شريت هذا دونك هكا ما يبانش، دونك اون فوا بورتي جاي هذا كل غولي بزاف. ديجا هذه هي لا طوندونس تاع لاني، هاد ليكول فوالا. هذا سخون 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 فريمون، تما تقدري تخرجي به بلا فيستا بلا والو، جاي خشين وسخون دو كولور غري، فوالا. لا ماتيير تاعو جايه قطنيه و الاستيك تاني. هذا 390 خلاه لي 370، نو 390 خلاه لي 350، فوالا. يعني هو فريمون يساعد في لي بري. بون نزيد قبل نوريكم تاني هاد لو بول تاني من عند براندي، هذا تاني بزاف شباب، عجبتني سورتو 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 لا كولور خاصيت عليها، فوالا. هذا جاي كي شغل شوفوا من التحت جاي عنده هذاك الديتاي تاع طويل منه هنا شغل جاي هكذا، جاي هنا طالع في لي كوتي، فاصون كي نلبسو حيبان لكم ميو. وهذا تاني الكول تاعو جاي ستنقول ولي جاي خشين، فوالا. هذا 380 خلاه لي 340 تاني عند براندي. هذا شيتو عند براندي اللي جاي فوسمو، اللي جاي في كارتي دالاس. باغ كونطخ لي دو زوتر شيتهم عند براندي اللي جاي فوسمو، اللي جاي في الخميس، فوالا. هذا هو سي ديتاي اونيك كامل، سي ديتاي ستاندار. وشيت ثاني عنده هاد لو جيلي تاني بزاف شباب وخشين تاني كيما هذاك لو غري، لا ميم ماتيا كيما تاع لو غري. هذا شوفوا لي مونش تاعو كيفاش جايين، دي مونش بومبي، فوالا. وجاي تاني طويل وجاي عريض سي تاي ستاندار، مي كي شغل يتلبس هكذا عريض فريمون عريض. وعنده دي بوش منا، دوك نوريلكم في لبستو كيفاش بزاف شباب. سورتو يجي على وحده طويله. بون انا فريمون طويله متر 73،
يجي على وحده طويله باسكو جاي عريض، وحده قصيره يبينها بزاف سمينه. كي باغ كونطخ وحده طويله جاي شويه جاي فوق لي جونو تما في لاكويس تما في الوسط. فوالا وجاي عريض تما. وحده طويله يخرج عليها بيان تكون رقيقه طويله، مي باغ كونطخ وحده تكون قصيره يبينها سمينه تما. جو بريفير على وحده طويله. بون هذا واش شريت عند براندي. ابري عند بون شريت هاد لي شارب قبل، شريتو في سمو، شريتو في القدس عند هذاك اللي يبيع لي زيشارد، شريتو 80,000 عند هذاك اللي يبيع لي زيشارد 80,000 اللي كونو. فوالا شوفوا كيفاش يجي بس هكذا شباب بزاف. فوالا بون هذا كيما قلت لكم شريتو 80,000. ابخي شريت خمار كيما هاد لا كولور، كيما لا كولور تاع هاد لي شارب. فوالا جاي كيما هاد لا كولور بريسك تشبه لهاد لا كولور. وما لقيتش فريمون لي كولور خلاصولو. هذا شيتو في 17 خلاصولو، شتو بارتو يتبيعو 35,000 في 17 يبيعوهم 25,000. كنت حابه نشري بريك ما لقيتش، مي قالوا لي هاد السمانه جاب تما حنولي نشري تما. هاد جاب لي كولور صافي 2 جو ملي قالوا لي جاب السلعه، بس كان عندي صاحبتي تخدم تما. فوالا شريت ان بونطالون عند سوف شيك، شريت ان بونطالون نوار عادي تما. هذا نورمال بونطالون خلاص طاي اوت نوار باسكو لو نوار كي سمنت دوكا ولا لو بونطالون بون فهم ولاو كاع لي بونطالون تاعي ما يجوني مزيرين، مي سورتو هذاك لو نوار ما يدخلش كاع اصلا ما يدخلش. تما جي اجتي بور لو مومون ان بونطالون نوار عند سوشي كيديروا كامل لي بونطالون 200,000 الوغ كو لقيت لو ميم كامل في دوطخ بوتيك ولا غير دي فوا لا ميم مارك. كيما هذا لقيت لا ميم مارك ب 250,000 الوغ كو عند سوشي تو لي بونطالون سي 2000 دينار. وكاين تاني واحد او مع لي زاركاد تاع دواجي لو ديرنيي تما كي تروحوا دواجي البوليكلينيك دوك لي زاركاد لو ديرنيي اللي يبيع لي فيتمون بور فام. ومن بعد قدامه كاين واحد يبيع بو لي سو فيتمون، ابري كاين واحد يبيع لي بيبي. تما لو ديرني كامل اللي يبيع لي فيتمون تلقاو عندهم لي جين كاع 170,000 تما 1700 كامل لي جين. انا تما ماشيش باسكو قلت لكم انا طويله و فريمون عندي بروبليم مع لي جين يجوني قصار تما. سي غار وين نلقى سورتو هادو تاع دوك اللي يجو بونطا شوفي تما انا يجوني بونطاكو ماشي بونطا شوفي، واللي يكونوا نورمال يجوهم للناس كامل يجوهم طوال انا يجوني اشوفي تما. عندي بروبليم مع لي جين. باغ كونطخ هذا جاني تري بيان، هذا جاني طويل. فوالا وشريت ثاني هاد لو ساك. هذه كنت شريتها وحدها، شريتها في 17,000. شريت هاد لو ساك في 150,000. فوالا هاني بزاف شباب معمر الداخل فيه وسمو جاي كي شغل ماشي قاصح بزاف تما يدي با مال دو شوز، ماشي هادوك اللي يجوا قاصحين ما يرفدوش. فوالا هاوليك ميم هذا يرفد لي كايا، هادوك لي كايا صغار. ديجا انا كي رحت شريتو قصت قبل دخلت كايا قبل باسكو راني حابه نديه دي فوا لافال يكون عندي تيدي واحد تكون لا غريف كي تكون. فوالا وزيد شريت هاد السبته. شريتها وين شريت هذاك لي شاب. هاد السبته يديروا 80,000 ومن بعد دارهم كامل 50,000 تما. هادي شريتها 50,000. هادي انا كنت شريتها له اسمه لهذاك لو بول بريك. دوك نوريكم في اللبسه تاعو تشوفوه باسكو يجي لارج يتلبس بالسبته. هذاك لو بول بريك شريتها قلت لكم 50,000. هذه هي. وشريت هاد لا باسكيت فريمون هبلت عليها. هاد لا باسكيت شوفوا كيفاش هذيك اللي جايه دوبل سيمين. ايماجينيو شحال لقيتها بارتو 300,000. كنت هبله عليها كنت حابه نشريها لقيتها 380 350. ابري كوم باغازار رحت عند هذاك لا بوتيك تاع بوليفالون اللي تاع حبتو دروج
لقيتهم سولد كانوا يديروا 280 سولداهم 140,000. وكي شريت دو باغ كي شريت هادي وشريت اون دومي بوت قالت لي خلاتها لي 120,000. ايماجين دوك هادي شريتها 120,000 وكي شغل ماشي باسكو كاين هادوك تاع الجيري سي جوغ برودوي لوكال يجوا منا كي شغل باينين ما عرفتش كيفاش نفهمكم يجوا باينين. هادي تاع الترك ماشي تاع واسمو مي هايله بزاف وتري كونفورطابل وصحيحه تاني باسكو كانت دير نتوما ما تشوفوش لي بري 140,000 تكون مش مليحه كانت دير 280 سي لا ميم اللي راهي في لي بوتيك ب 380,000 فريمون لا ميم. فوالا دونك شريت هادي وزدت بور فينير اون دومي بوت شريتها تاني عند فوالا هاي ليك شريتها تاني عند اللي يبيع عند تاع بوليفالون تاع هذاك تاع حطو دروج هاد. دونك كيما قلت لكم هاد لا دودون انا ما كنت شريتها هاد العام شريتها العام اللي فات ما حبيت نهضر لكم عليها باسكو علاه انا كي كنت شريتها ديجا كنت شريتها بون بري. بون خصنا نوريها لكم هاي دوك راني نوريكم في لبستها هايله بزاف وسخونه وماتيال شوفوا كلش ميم لو بري فريمون مليحه جايه طويله شريتها في الفيرميليتير. فوالا شوفوا نديرها جديده مش كامل بلي نقدر نقول لكم جديده نورمال نقدر نقول لكم شريتها هذا العام نورمال. الوغ في هذه العام اللي فات كومبلي شتا كومبلي جوزتو بها. انا هذه العام اللي فات كنت شريتها في الخميس عند واحد اللي ني با هكاك فريمون توني فريمون كونو بلوني لي توني جاي اون فاس لاغي تاع الخميس لاغي اللي تدي لا ولايه تاع الخميس اللي تدي لا ولايه وكامل جاي اون فاس لاغي هذا. العام اللي فات كان جابهم انا كنت شريتها 680,000 ولقيتها في سيدي عيش في بجايه بارتو لقيتها كاين وين يدير 1,100,000 كاين وين يدير مليون كاين وين يدير 980,000 لا ماما. وهاد العام راهو نقص لهم راهم يديروا 500,000 باسكو بقى تما اللي بقاو لهم العام اللي فات تما باينه ماشي سلعه جديده تاع العام اللي فات بصح كوميم هي هما لا ميم شوز بريسك زعما غير لا مود تبدليتو مي هذه حاجه سامبل ان نو سو ديمود با وشابه بزاف راهي دير غير 500,000 ونضمنكم. شوفوا انا جوزت الصيف بدون شتا جوزت شتا بدون معاناه فريمون سخونه بزاف هايله وجا زعما شوفوا ماتير جامي تقطعت لي جامي من الداخل هكذا شتو دي فوا هكا كي تقلبوها زعما منا هكا لداخل يتقطع هذاك التيشو ما تقطع لي ما والو هايله بزاف وسخونه سخونه سخونه على ضمانتي. شوفوا 500,000 تجيبوا اون فيست تجوزوا بها كامل شتا. قلت لكم فوالا عنده في لونوار عنده في الفيرميليتير هذه هي. دونك هذا ما كان فوالا دونك لحقنا الى لا فانا فيديو جيسبر يكونوا الحوايج عجبوكم. وتاني نقول لكم اي عفسه حبيتوها ولا اذا كاش ما نسيت لو بري ولا نسيت ما قلتش ندغوا باسكو دي فوا نهضر ننسى قولوا لي اي عفسه حبيتوها وحبيتو تسقسوني عليها سقسوني في لي كومونتير وانا حنجاوبكم بيان سور. وما تنساوش قلت لكم البنات الجدد اللي غير كما شافوا القناه اشتركوا وفعلوا زر الجرس يلحقكم كل جديد ان شاء الله. نقول لكم بقاو على خير الى الملتقى ان شاء الله. باي باي.